انه نتنياهو بيتكلم عن بدء علاقات دبلوماسيه رسميه علنيه مع السعوديه. ده الخبر ده احنا ده خبر ولا ده نقل عن نتنياهو نفسه؟ ده لسه من يعني حتى برسوم ريشون يعني لسه حالا بالظبط قبل ما نخش الهواء بربع ساعه. فاحنا خدناه الشوت بتاعه دوت ومعانا كمان فيديو من التلفزيون الاسرائيلي حرصنا. طب الخبر بيقول ايه معلش؟ برسوم ريشون نتنياهو بوعيل لهزدرات حسيم بين اسرائيل والسعوديه. يعني التقرير اولي او النشر الاولي ان نتنياهو بيقوم حاليا بالاجراءات الفعليه لاقامه العلاقات الدبلوماسيه مع بين اسرائيل والسعوديه وانه يساعده في ذلك يوسي كوهن رئيس المخابرات او رئيس الموساد الاسرائيلي. يعني موقف السفير السعودي ما كانش غريب لان السعوديه كانت على خلاص زي ما بتقول ده قبل ربع ساعه بالظبط. طب ده الخبر من التلفزيون الاسرائيلي. دي قناه العشره الاسرائيليه. طيب خد شوت اللي هي الاخبار لسه من شويه من ربع ساعه. طب نسمع كده عليها לכותרת המדינית שלנו הערב, ראש הממשלה פועל להסדרת היחסים בין ישראל וסעודיה, המטרה היא להביא לפריצת דרך ולהפוך את היחסים בין שתי המדינות גלויים ורשמיים עד לבחירות. מי שמסייע לו, כך נודע לנו במהלך, הוא ראש המוסד יוסי כהן. כמו כן גם האמריקאים שותפים למהלך, רק לאחרונה נעמד وقف هو بيقول لي يعني وصلنا منذ قليل على يعني زي عاجل طلعت بعاجل وقالت من جهات مطلعه ان نتنياهو يعمل الان لانهاء قضيه موضوع العلاقات العلنيه ستنتقل العلاقات الان ستنتقل العلاقات بين السعوديه واسرائيل من السر الى العلن وسوف يساعده في هذا الملف كما اعلن يعني حد من مكتب نتنياهو انه يوسي كوهين رئيس الموساد سوف يكون مساعدا له في ذلك. طب نكمل الفيديو نكمل ראש הממשלה לצידו של יורש העצר מוחמד בן סלמן, למרות רצח העיתונאי חשוקצ'י, בדומה לנשיא ארצות הברית שאמר שישמור על הברית עם סעודיה לטובת ישראל. לדברי גורם מדיני בכיר, ישראל מנהלת מגעים נרחבים עם מדינות רבות בעולם הערבי על רקע זהות האינטרסים מול איראן. לאחרונה ביקר ראש הממשלה באומן, חידש את היחסים עם צ'אד וכבר הבהיר שהוא צפוי לבקר במדינה ערבית נוספת. בלשכת ראש הממשלה סירבו להתייחס לידיעה. وهنا طبعا بنتكلم على ان طبعا نتائج بعد سلطنه عمان الدنيا ابتدت تزهزه معانا وهو بنتكلم على زهزه هي قالت تزهزه يعني الدنيا كويسه يعني بتكلم بالعاميه بتتكلم عن ما تبقى هو فقط الاعلان عن الدوله التي يزورها نتنياهو في فتره قادمه وحتى الان لم تصرح المصادر من ستكون هذه الدوله. يعني هي بتقول ركز معايا لو سمحت. تمام انت بخيت الخبر ومشيت. هي بتقول ان ده عاجل ده خبر عاجل. ده كان من كام ساعة قبل الهواء؟ لسه نص ساعة قبل الهواء. نص ساعة. بتقول ان جالنا عاجل من مكتب نتنياهو انه خلاص بيتم الاجراءات الاخيرة لعمل علاقات اعلان علاقات مع السعودية. تمام. وان يوسي كوهين هو المسؤول عن ده. هو ده احنا بناخده من ايه بقى؟ لما بنلاقي خطوة دولية قامت بها دولة على طول اسرائيل بتروح عاملة خطوة قصادها. يعني لو جينا نقول موقف بتاع متحدث المندوب السعوديه في الامم المتحده كلمته على ايدان الصواريخ المقاومه ثاني يوم على طول نتنياهو بيشكر لان